مساء الحرية، مساء الدستور، مساء الحق، مساء الشباب الأبطال. اليوم ما كنت ناوي أتحدث لأن أنا أعتقد بأن البركة بالإخوان اللي تحدثوا، لكن واللي أنا أعتقد لهم مني ومن الجميع الشكر الجزيل للجهود اللي بذلوها طول الفترة الماضية. حقيقة هم أبطال. خلاني أصر بأن أتحدث ولو لدقيقتين لأقول لا ساعة وايد لأقول قبل عام مثل ما قال الأخ جمعان انهانت كرامات أهل الكويت وانتهكت حرمات المنازل وأصبحت الحرمات مستباحة، فانتفضنا للشعب الكويتي. وقتها قلنا في ساحة الصفات كان لنا موعدا مع الكرامة وتلاقينا مع الكرامة وانتصرنا للدستور. اليوم نقول كان لكم يا شباب وشابات الكويت يا رجال الكرامة وانتصرتم أنتم للدستور. قلناها قبل 4 أيام. لدينا 5 رصاصات رحمة ستطير حكومة، ولله الحمد بفضل الجميع وبفضل الشباب الكويتي وبفضل رجال ونساء الكويت اللي ما التفتوا لكل الحملات المغرضة اللي أرادت التشكيك بهذه التجمعات، أرادت أن تفرقنا بدو حضر، تجار وطبقة كادحة، سنة وشيعة. لا، هذول هم أهل الكويت. هؤلاء من انتصروا للدستور، هؤلاء من أزاحوا المفسدين. سنحتفل بإذن الله قريبا جدا بتنظيف قاعة عبد الله السالم من كل المفسدين. نطالب سمو الأمير شكرا لحكمتك بقبول استقالة الحكومة، لكن نطالبك الآن من أبنائك من رجال ونساء الكويت يا سمو الأمير تعدى من هذا المجلس. لا نريد حقيقة لهذا المجلس الاستمرار، نريد أن نعود للصناديق، نريد أن ينصفنا الشعب الكويتي، نريد أن الشعب الكويتي ينظف قاعة عبد الله السالم. أرجوك يا سمو الأمير أصدر قرارك. أنا أقول رصاصة الرحمة مو منا حنا في كتلة العنرض من غيرنا، لا، رصاصة الرحمة ستأتي إن شاء الله من سمو الأمير. شكرا جزيلا.